عليكم الدراري، معكم اليوم الله 88 فيديو جديد. اليوم غادي نلعبوا واحد اللعبه اللي هي اسمها او اس ام، اللي كنظن حتى هي بزاف الناس كيعرفوها. اونلاين سوكر مانجر، هذا فقط اختصار ديالها. كان اليوم غادي نلعبوا ماتش، وفي نفس الوقت غادي نوريكم شنو عندي في التشكيله والتكتيك كيفاش كنعدلها وشنو كنحس بيه تجاه داكشي. وخصوصا انا اكتيف في التيتروس، يعني ماشي ديك اللي كيلعبوا الملاعبيه اللي عندهم هاد. مثلا هنايا شريت، هنايا بعت، هنايا شريت عاوتاني في بري سيزون. الا هادي اول نهار راح لعبتلو، هنايا شريت بعت شريت، هنايا عاوتاني بعت. يعني انا ماشي ديك النوع ديال الاشخاص اللي كيبقاو ملاعبيه واحد، كنبدل بزاف، يعني ماشي اللعب بواحد الملاعبيه. اليوم نوريكم ليفيكتيف الكومبوزيسيون. بلاتي نوريكم اول حاجه ليفيكتيف. عندي لاغوا بس انا كنلعب مع سيلتا فيغو وفي جبرتا كيكون واعر. اقل عنده اقل اوبجيكتيف، يكون عنده اقل اوبجيكتيف يكون اكثر عنده ملاعبيه واعره. كان عندي في ملاعبيه اسمه غوميز، وبعته كان فيه تسعة وثمانين باش نشري ملاعبيه اخرين. عندي لاكو اسباس ياناتشو ولا شريتو اليوم. عندي سيستم الهجوم، عندي ستيتو ضعيف كنبيع دابا. كنعطي ملاعبيه تباعو باش نشري هجوم اقوى واخا عامل لاكو اسباس. عندي في الوسط عندي حتى هو شريتو ضعيف فيه ملاعبيه اكثر من 80. عندي منداز بيتران. وجاب واحد الحاجه جديده في هاد الفيرسيون هادي، كتقدر تعدل هنايا الارقام ديال التيشيرتات ديالو. كملوا. عندي الوسط فيه منداز وبيلتران وباقي لنا والو باردو ماتشونكو، يعني نخرج من اللعبه ونعاود ندخل فيخدمني 9 ثمان. نكمل الفيديو تنسالي التشكيله وداكشي ديالي. عندي تيغو سيلفا، لاندلوف وهواد. الدفاع عندي قوي واخا تيغو سيلفا عملو كيتباع الحق شريتو وبغيتو نبيعو بثمن اكثر. دابا هادشي ملاعبي غادي ندير فيها فيديو المجال او اسبين. الا بغيتو شي فيديو وشريت وسبينو. المهم دابا نوريكم التكتيك وعاد نوريكم الكومبوزيسيون. عامل انا كونتر اتاك على حسب التشكيله اللي معدل كاينه بزاف. الحقيقه انا عجبتني كونتر اتاك، جاتني احسن مع التكتيك ديالي. وعندي هنايا عمل سوتنير لي ميديا، وهادي كتبقى في متعه. حتى هاد الديفونس كتبقى في متعه. نقدر انا نطلع الديفونس، ولكن فضلت هذيك ثلاثه الملاعبين اللي عندي في الديفونس نخليهم تما. كنفضل نلقى جونزون وبيج دي اورجو، باش ما عنديش بزاف الملاعبيه اللي هادي يقدروا انهم يعدلوا هذاك بريسين يكون ايكيليبر، ما يكونش قوي باش ما يديوش الحمراء بزاف. والستير خصو يكون ديفونسيف كيفاش انا عامل كونتر اتاك، يعني الستير خصو يكون كيركز على الديفونس. وهذه الصراحه ما فهمتهاش. المهم عدد شويه بوزيسيون نزولنا والتكنيكال عدل اغريسيف خص على حسب بازيدو. حق هاد المره كنظن نعدلو نورمال باش ما نضروبش. كاين اغريسيف واكون نورمال كيجوني هادي بزاف، ماشي موديري موديري اللي تخمن. سبيسياليست عدل تياغو سيلفا يتشوط بينالتيس وهو كابيتان في الشق واللاعبين مش كيف. وكومبوزيسيون عندي لاغو اسباس ياناتشو سيتو، وعندي هنايا بنتران مندس. نجيب بنتران باش يجي داكشي. وهنايا نجيب هذا. هنا نعدل الوجبات حتى فيه عندي الاخر كيهود، يعني هنا تقدر تساعدو هو داز وتيغو سيبو لا مثلا حاجه ما لا فيجي ثم صافي. وبرتيرو عندي اسبوع. عندي ثلاثه الملاعبيه اللي كنعرف كيفاش عندهم الوجه، لهم دائما كنشريو ودائما كيبيعوه، ما عرفتش علاش. هاد التشكيله عندي 3-4-3 بي ماشي داكشي يهوت مزيانه التشكيله. المهم دابا غادي نوريكم. هنايا كتعرف اللعبه ديريكسيون شنو كتقولنا. كنخليكم تقراو.
نتمنى منكم تكونوا ساليتو. دابا نوريكم شنو هذا خالي. هادشي ديال البارديدو اللي ما جديد، يعني ماشي داكشي القديم. يعني دابا نخرج من اللعبه، نبوز الفيديو ونرجع مور ما بديت. انا رجعت لكم، جبرت الفيديو، جبرت البارديدو مور اول تجربه نمشي، يعني ماشي انا بالبوز. المهم نقرا لكم هاد المره. Il fait un temps magnifique, le stade est plein, craqué et tout le monde attend Celta Vigo contre Séville avec impatience. Bienvenue dans le studio OSS. Voici ماشي مشكلة. Je pense que nous sommes tous impatients. Arsène, les joueurs sont prêts, donnons l'antenne à notre commentateur. Profitez bien de la rencontre Celta Vigo Séville en notre compagnie. دابا غادي نضغط على كود d'envoi. غادي نبدا. هي بروميير ميطون، باقي لحد الان مكاينش حتى شي هجوم. باقي فريمون طرافاي با غانيو بروميير. هادو من اللخبطات اللي كيخوفوني. الحمد لله. المهم باقي 17 باقي واش تبقى صح. شوف vous cherchez des valeurs لا اصلا ماشي مشكله يبدلوا بزاف شنو داك عندهم اصحاب ولا سالا الشوط الاولاني كما كتشوفوا دابا امبرسيونون تو سا. Comment pensez-vous? Les supporters dans le stade ont tellement de chance. On a encore 45 minutes à jouer. Voilà pourquoi vous êtes l'expert. Retournons au stade sans plus attendre pour la deuxième mi-temps. Si je commence la deuxième mi-temps, on a l'Andia. On ballon. وما كيتشوطي صافط مكرش. يلا كنتينا هاد البارديدو اللي فاتي ما طول نتا اخر دقيقه. اوف بيسيكليت تكون قاصحه. اش كومبارا باسو سوري بوتو. لا ما كاين ماركي. واه ما نلقاوش زعما هما قاصحين في الشفتو. ما تبينيش كنت ما نشيط. صافي اللي ما خصناش نكملوا لي الباكيت هو ديال يتحاول نشوف قدام. الا تيغو سيفا دايما كيخرجها ما عرفتش كابيتان ماركاو صافي. ماركيو حبايبي ماركي. نشوفوا اول فيديو 0-0 ضد سيفيا. Croyez-vous Arsène, pouvez-vous nous dire plus de match Celta Vigo? Nous avons marqué, c'est la forme des joueurs. Aucun problème à ce niveau. Si les jeunes ne sont pas semblés pour se dire qu'ils doivent répéter un touch. Yes. On va avoir suivi et demain pour la prochaine. دابا كنراكم هادشي اللي واقع. شحال بحث في هاد البارديدو؟ 2.2 مزيان. زائد سبونسور وزائد فونتي بيي وزائد ليكونوميزي 1.3 مليون. مزيانة. دابا غادي نمشيو نقراو بارديدو اللي ما جاي يكون عندنا ديال بيتيس. غاديش نصورو، غادي نصور فيديو في كوبا اولا نقدر نصور حتى غدا. المهم دابا غادي نقلبو على الديريكسيون نقراو شنو كاين. Une équipe comme Celta Vigo doit attendre cette place tous les ans. Super. Nous sommes quatrième. Vous savez, j'ai parié une bonne bouteille de vin avec mon épouse quand nous aurons maintenu cette position à la fin de la saison. Ceci devrait encore vous motiver davantage. En plus des 194 points d'entraîneur que vous avez hâte de récolter. La prochaine confrontation aura lieu à l'extérieur contre Real Betis. Ça ne serait pas l'après-midi le plus facile, mais nous devrions pouvoir gérer Real Betis.
Nous avons suffisamment de ramasseurs de ballons à l'entraînement. L'herbe est tondue automatiquement et le chauffeur de bus fait très bien son travail. Alors, quel poste souhaitez-vous remplir en recrutant quelqu'un comme Routine? زغاد قال لي علاش شريتي روتينا زعما روتينا بغيت غير نعاون واحد الصديق ديالي عطيتلو شي حاجه فلوسني بغيت نشري من عنده روتينا واحد الملاعبيه عنده في 66 70 زعما قال لي شحال نعملو بملاعبيه حنايا مور وبزز باش كنخليهش يدخل بزز باش نخليه يدخل mon avocat j'ai vu la suspension de bout de pouce faisons appel يا وليدي شبرتي دوس ما يلعبليش بودا بوس انا عليه. المهم غدا غادي نشوفو البارتيدور اللي ماشي وكنتمنى يكون عجبكم الفيديو الى بسلامه ونتلاقاو في فيديو اخر بيس.